بكم في فيديو جديد. الوغ ما كاينش شي واحد فينا حنايا في مسار الدراسي ديالنا، ما كاينش شي واحد عمره ما خطأ في الفيمينا وفي الماسكولين. ما كاينش شي واحد اللي ما عمره قال في بلاصه لا قال لو وبلاصه ان قال اون. داكشي علاش اليوم انا في هذا الفيديو نحاولوا ان شاء الله اننا نساليو مع هذا المشكل. انا عارف بلي هذا المشكل هذا يدير لكم مشكل في حياتكم، راني عارف لحقاش انا تاينا كتلميذ وتاينا تنخطا في هذا الشيء، وشحال مره حرجتني هذه القضيه ديال لو ولا، ولكن ماشي مشكل، واحد تيتعلم من الاخطاء ديالو. وهذه اللغه دونك حنا تنتعلموا لغه ماشي ديالنا، دونك سي نورمال اننا نخطئوا وما خصناش نتحرجوا من هذه القضيه هذه. ولكن مادام انها تعطات لنا الفرصه باش انني نعرف نميز ما بين ان نو فيمينان و ان نو ماسكولين، دونك خصني نستغل هذه القضيه هذه وما نعاودش نغلط فيها. اليوم ان شاء الله حنا غنحاولوا نساليو مع هذا المشكل هذه بنسبه 90%. اي 90% وماشي 100%. ما نكذبش عليكم نقول لكم فوالا هذا الشيء راه 100%، علاش؟ لحقاش هادو قواعد وانتم عارفين بلي اي قاعده عندها الاستثناء ديالها. ولكن الا تبعتي هاد لا فيديو حتى للتالي فريمون غادي تعرف تقدر تميز ما بين لو فيمينا و لو ماسكولين بنسبه 90%، و 10% بالنسبه ل 90% راه فرق كبير. دونك حتى الا غلطتي مستقبلا غيكون داكشي الغلط ديالك يكون قليل بزاف مقارنه مع السنوات الماضيه. دونك حاولوا انكم تكملوا لا فيديو حتى التالي باش فريمون تستافدوا 100% من هاد 90% اللي نعطيكم. قبل ما نبداو في شي حاجه اللي هي فريمون ملموسه، يعني شي حاجه اللي كونكريت، شي حاجه اللي باينه انه باش نميزوا ما بين الفيمينا والماسكولين، تنبغي انني اول حاجه نبداو نعطيكم دي كونساي، نصائح لانكم نتوما تقدروا تستعملوها مستقبلا باش تميزوا ما بين الفيمينا والماسكولين. دونك اول حاجه اللي ممكن نديرها انا باش انني نميز ما بين الفيمينا والماسكولين هو ليكوت، نسمع. يعني خصني دائما نولي في راسي انني نستمع لديك اللغه اللي بغيت نتعلمها، سواء كانت الفرنسيه ولا الانجليزيه ولا الاسبانيه. اللي يخليني انني نتمرن على هذه اللغه اكثر ماشي لا كونجيغيزون، ماشي لا غرامير، وهي ليكوت. نسمع مزيان هذه اللغه هذه، حقاش ملي تنسمعها حتى العقل ديالي تيولفها، وحتى المره الجايه ان شاء الله هذا الشيء تنسميوه لو بون سونس. شنو هي لو بون سونس؟ ملي تتولي انك قادر تحكم واش هاد لو نو فيمينا ولا ماسكولين تلقى غير من السمع ديالك، حقاش بغي انت تسمع بالخطا تولي ودنك تضرك تسمع تقول هادشي راه ماشي هكا خصها تقال، هكا خصها تقال. دونك باش هادشي غير بالسمع، يعني خصني نسمع اللغه، نسمع الموسيقى، نتفرج الافلام بالفرنسيه، نسمع المسلسلات. بالنسبه للدراري الصغار نقدر نعطيهم الرسوم يتفرجوهم بالفرنسيه. دونك واخا ما نفهموش يكفي انني نسمع. النصيحه الثانيه وهي انك ملي تتقلب على شي اسم، حقاش حنا مزال نهضروا على الفيمينا والماسكولين تنهضروا على الاسماء. دونك ملي تتقلب على شي المعنى ديال شي اسم، نعطيو مثلا ليفغ، انت ما عارفش المعنى ديال ليفغ شنو هو، داكور؟ ما عارفش المعنى ديال ليفغ، انت غتمشي تقلب عليه في ديكسيونير ولا تمشي تقلب عليه في شي ابليكاسيون. المهم انت ملي تقلب على هذا لونو وتفهم المعنى ديالو، حاول تاخذو بلو ديتيرمينون ديالو. شنو هو لو ديتيرمينون؟ اما ديك لو ولا لا ان ولا اون، يعني حاول تاخذو بلو ديتيرمينون ديالو باش تعقل عليه. مثلا ليفغ غتمشي تقلب على المعنى ديالو، ولكن دائما تاخذ معاه لو، حقاش تنقولوا لو ليفغ، لو ليفغ. مثلا استوار غتمشي تقلب على معنى د ليستوار، ولكن غتاخذ معها حتى لو ديتيرمينون ديالها، تنقولوا اون استوار و انسي دو سوين. دائما من نقلب على شي اسم نقلب عليه وناخذو ونعرفو ونحفظو بلو ديتيرمينون ديالو، بلا ارتيكل ديالو، سواء كان ارتيكل ديفيني ولا ارتيكل انديفيني. النصيحه الثالثه وهي انك من تقلب على هذا الاسم هذا، يعني سواء كان فيمينا ولا ماسكولين، حاول تكونوا في جمله، ديروا في جمله، ومن الاحسن هاد الجمله تكون ديالك انت. مثلا تقول جي اشتي ان ليفر، جمل بساط، جي اشتي ان ليفر، جي لو اون استوار. هنا من تستعمل هاد الكلمه في جمله وديك الجمله تتكون ديالك، عرف باللي مستحيل انك تولي تنساها. دونك ما غتنساش لا ديفينيسيون ديال الكلمه، وما غتنساش واش فيمينا ولا ما ماسكولين. النصيحه فريمون الرابعه واللي مهمه هذه واللي خصك ديرها، فريمون خصك ديرها، اللي هي كراشي لا بارول. شنو هي كراشي؟ بعد كراشي قلبوا عليها راسكم، انا ما بغيتش نعيفكم في هذا لا فيديو، دونك قلبوا على كراشي ولكن غتفهموها. كراشي لا بارول يعني غير هضر كيما بغات تخرج.
خرجت ان تبارك الله، خرجت اون تبارك الله. دونك كراشي لا بارول يعني غير هضر كما جات. ما تخافش، ما تحشمش من الاخطاء ديالك. كاع في الاول حنا تنخطئوا، كاع تنغلطوا. المشكل ماشي في البدايه، المشكل من بعد من نكبروا ونوصلوا لواحد المستوى معين. هادشي الا ما عرفتش نميز ما بين لو فيمينا والماسكولين تيولي عندي قضيه محرجه. اللهم دابا مثلا انا ملي غتجي تقول لي جي لو اون ليفر، جي لو اون لي، انا غنعرف باللي راك كتهضر على لو ليفر، ويني راك غلطتي في ان في اون. دونك خصك تقول لي جي لو ان ليفر، ويني ما يهمش الغلط. داكوغ، ما يهمش. وحتى وما نتحرش من الاخطاء ديالي. مثلا من انا نغلط ويصح لي الصديق ديالي ولا يصح لي الاستاذ ديالي، ما خصنيش نتحرج. ما نقولش بلي فريمون لا ما نعاودش نهضر الفرنسيه ونحشم نهضر قدام الناس. لا لا، ما ديرش هاد القضيه هادي، لحقاش فريمون غادي تاثر عليك نفسيا، ما غاديش تولي تتعلم حتى شي حاجه. لا، كراشي لا بارول، كيما بغات تجي بابا تجي. المهم غير هضر نتايا، المهم هضر وتعلم من الاخطاء ديالك. اليوم قلتي لا، غدا تقول لو، اليوم قلتي ان، بغيت غدا تقول اون، و انسي دو سويت. داكوغ. فوالا دونك نبداو. دونك نعطيكم دابا الامور اللي هي زعما كونكريت، يعني شي حاجه اللي ملموسه باش تميزوا ما بين الفيمينا والماسكولا. وبما ان لي فام دابور، نبداو بلو فيمينا. تري بيان. بالنسبه للفيمينا دونك انا نهز الورقه باش نعطيكم هادشي مضبوط. دونك اول حاجه نشوفوا الكلمات اللي تيتسالاو بسيون. بسيون فيهم اما تي اي او ان سيون، ولا دوز اس اي او ان. دونك تي اي او ان ولا دوز اس اي او ان، هادو دائما تيكونوا فيمينا، دائما تيكونوا فيمينا. نعطيكم مثال بالنسبه اللي تيتسالاو بسيون. مثلا كرياسيون، انفورماسيون. داكوغ، دائما اللي فيهم تي اي او ان تيكونوا فيمينا. وبالنسبه اللي فيهم دوز اس اي او ان نقولوا مثلا كونسيسيون، سكسيسيون. دونك هادو فيهم دوز اس اي او ان. دونك هادو دائما تيكونوا فيمينا. اي اسم فيه سيون في الاخر، يعني اما بالتي ولا بدوز اس، تيكون تيكون فيمينا. داكوغ. ندوزو دابا القاعده الثانيه، واللي هي الكلمات اللي تتسالاو ب اي دوز ال او، اي دوز ال او ولا او دوز ال او. اي دوز ال او ولا او دوز ال او. نعطيو مثلا بحال فامي، فامي فيها اي دوز ال او، تنقولو لا فامي. ابي يعني النحله، ابي، اون ابي، ابي فيها اي دوز ال او. دونك ابي حتى هي فيمينا. لو مو بوبيل، بوبيل، دونك بوبيل فيها او دوز ال او. دائما ما تلقاو شي اسم فيه اي دوز ال او ولا او دوز ال او، عرفوا باللي راه فيمينا. داكور. تري بيان. نشوفوا دابا الكلمات اللي فيهم اور، اور، وسورتو تور، تور. كاع الكلمات اللي سالوا بتور عرفوا بلي راهم فيمينا. بحال مثلا ناتور، créature, culture. Donc, ce sont des noms féminins. La nature, la culture, la facture, par exemple. Ce sont tous des mots féminins. Donc, les تتسالاو بتور. كلمات اخرين اللي تتسالاو دونك تيكونوا دائما فيمينا هما الكلمات اللي فيهم بوا، او اي ولا او اي او، ou bien او اي اكس. نعاود او اي، او اي او ولا او اي اكس. امثله مثلا نقولوا لا فوا، لا فوا. دونك لا فوا هي الايمان، لا فوا. ولكن ردوا البال، لا الا لقيتي فوا فيها او اي او، عرف بلي هذيك تنقراو تنسميوها الكبده. الكبده هي لو فوا، لو فوا تتكون فيها او اي او. انا قلت لكم كاين دي زيكسيبسيون، ولكن ليكسيبسيون هو تاكيد ديال القاعده كما تنقول. داكور. دونك لا فوا يعني الايمان، و لو فوا ب او يعني الكبده. داكور. تري بيان. لا جوا، لا جوا او اي او، لا جوا. وكاين لا فوا اللي فيها او اي اكس، او اي اكس. لا فوا يعني الصوت. D'accord. Très bien. On passe
يعني كلمات اخرين اللي فيهم تيكونوا دائما فيمينا وهما اللي تيتسالاو او دو تي او او دو تي او مثلا بحال باغيت بوسيت سيجاريت دونك هادو تكون توجور تيكونوا فيمينا دائما تيكونوا فيمينا دونك تيكون فيهم او دو تي او باغيت بوسيت سيجاريت داكور ou bien تيكون فيهم او دو اس او او دو اس او مثلا بحال ارديس ارديس هي الشجاعه ارديس gentillesse l'ardiesse bien une ardiesse une gentillesse donc فيهم E, 2S, E ودائما تيكونوا féminins. D'autres noms qui sont toujours féminins هما اللي تيتسالاونا ب T. T, E accent. T. T, E accent. Donc T. مثلا bonté, beauté, santé. Donc تنقولوا la bonté, la beauté, la santé. هادو دائما تيكونوا féminins. دابا غنشوفوا لي نون اللي دائما تيكونوا ماسكولين دائما لي نون اللي تيكونوا دائما تيكونوا ماسكولين ديما ماسكولين هنا غنبداو بواحد القواعد عامه عاد نمشيو للحاجه اللي خصنا ندققوها مثلا لي موا يعني الشهور دائما الاسماء ديال الشهور تيكونوا ماسكولين لو جانفيي لو فيفريي لو جويي دونك هادو دائما تيكونوا ماسكولين Les jours de la semaine, le lundi, le mardi, le mercredi et ainsi de suite. Masculin. Les saisons, l'automne, l'hiver, le printemps et l'été. Donc, les mawasim دائما تيكونوا masculin. ديما. يعني الأسماء ديال الأشجار مثلا le pommier هي الشجرة ديال التفاح le pommier, le bananier يعني ديال الشجرة ديال البنان le pommier, le bananier كاع اسماء ديال الاشجار تيكونوا ماسكولين ونكملوا بلي لونغ يعني اللغات الاسماء ديال اللغات تنقولوا l'arabe masculin le français l'anglais le chinois l'espagnol le portugais دائما اسماء ديال اللغات تيكونوا هما ماسكولين كاملين دابا غادي ندوزو للكلمات اللي نشوفوا النهايه ديال دائما تنشوفوا النهايه ديال الاسم عاد تنقولوا واش فيمينا ولا ماسكولين مثلا لقيتي واحد الاسم تيتسالى بأور او يو ار هاد الأور خصنا نميزو فيها الا كان لو نوم اللي فيه اور تنقصدو به اون بيرسون فهو دائما تيكون ماسكولين يعني تنقصدو به اون بيرسون مثلا تنقولو لو فاكتور لو كوافور لو شوفور دائما اور الا كان تنقصدو به ديك الكلمه اللي فيها اور تنقصدو بها شخص فهو تيكون ماسكولين اما الا كنا كلمه فيها اور وكنا تنقصدو بها اون شوز فهي تكون دائما فيمينا مع واحد ليكسيبسيون مثلا تنقولوا لا بور الخوف لا شالور الحراره داكور لا بور لا شالور ولكن كاين اكسيبسيون ديال بونور السعاده تنقولوا لو بونور وهي تنقصدوا بها شيء مجرد لو بونور دونك ماسكولين ولكن القاعده العامه شنو تتقول الا كان لو نو فيه اور وتيقصدنا به اون بيرسون تيكون ماسكولين كانت الكلمه فيها اور وتنقصدوا بها شيء اون شوز تتكون فيمينا باستثناء لو بونور اللي هي ماسكولين دابا الكلمات اللي تيتسالاو ب او ان دائما من تشوف شي اسم تيتسالى ب او ان عرف بلي ماسكولين مثلا لو ballon, le balcon. D'accord? Donc, quel isme fait ON عرف بلي masculin. Le ballon, le balcon. الكلمات اللي تيتسالاو بآل ou bien الأسماء اللي تيتسالاو بآل مثلا le cheval, le journal, le canal. D'accord? هادو كلهم الكلمات اللي تيتسالاو لنا بآل تيكونوا masculin. D'accord?
قاعدة أخرى يعني الكلمات اللي تسألونا بواغ او اي ار واغ مثلا بحال لو بينواغ لو كولواغ لو soir. Donc كلمات اللي تتسالوا ب او اي ار boire ce sont des mots ou bien ce sont des noms masculins. D'accord? Très bien. كلمات اللي تتسالونا بآج كاع الكلمات اللي تيسالوا باج فهما كلمات او كاع الاسماء باش ما الكلمه راه فيها الاسم دوك الاسماء اللي تيسالوا باج تيكونوا ماسكولين مثلا بحال غاراج شوفاج غروناج داكور هادو كلهم تيكونوا نون ماسكولين تري بيان الكلمات اللي تيسالوا بتور تور مثلا بحال فاكتور le facteur ou la créateur, le créateur. Donc, teur, ce sont des noms masculins. Très bien. Les noms qui se terminent par IER, IE, IER, IE. Maintenant, le tablier, le calendrier. Donc, quels asma les films IER, ce sont des noms masculins. D'accord? Très bien. Les mots qui se terminent par mon. Les mots qui se terminent par mon. Hein, les noms qui se terminent par mon. مثلا بحال établissement. Événement. Établissement. Événement. وقيس على هكا كاع الكلمات ولا كاع الاسماء اللي تتسالاو mon ce sont des noms masculins. واخر قاعده هنايا هما الكلمات اللي تتسالاو ب اي اس ام اسم اسم كلمات اللي تيسالوا بيان لي نون اللي تيسالوا باسم مثلا بحال جورناليسم رومانتيسم رياليسم دونك هادو سو سون دي نون ماسكولين حتى هما دونك فوالا دونك هادي هاد الشيء اللي عطيتكم هنايا ماشي كله ولكن حاولت نعطيكم داكشي اللي مهم كما قلت لكم 90% من الكلمات اللي كاين في الفرنسيه الا طبقنا عليهم هاد القواعد اللي شفنا اليوم تنكونوا متاكدين باللي ما عمركم توليو تخطئوا في الفيمينا او ماسكولين دونك ما تنساوش انكم ديروا جيم لا فيديو ونتلاقاو غدا ان شاء الله في فيديو جديد